سلام تعني هبلنا فتوات بيت سب جوز تيفي علتا وزينا حزنا لكم قريبنا لنا نيشانالنا حدش تزغونكم سابسكرايب نمدباتنا دما شيرن لايكن بمقبار بيت سب كتكونوا بخبرن عدم فلماك اندق اندنات بتات زينا زعلت أما خاري منستر قديات مبرق أفريقيا أي تجيتاتشو ردان من تاينا بأمريكا خيدوم مسبب سلطانات أمريكان تايزتيوم كملزو ديوم كنزولو أقدس تحطوتات ملسلنام أبالات بوليسين أدما بالتنان كل الأمحارة أنصار سرعة بالسجن عمص العلوم حزب عفار من قد بمعصاو أنصار سرعة بالسجن تلعيلوم سراويت سودان أب سمين كوردوفان توسخ عبي استراتيجيكاو عوتا مزجي وزولون كالوتونيوم مسانا تصنحكم زرزروم كتكتاتلو بخبرن دعدمنا حزي ناب زرزروم أما خارم منستر قدات مبرق أفريقيا يتجيتاتشو ردان من تاينا بأمريكا كيدوم مثل سبب سلطانات أمريكان تايزتيوم كملسو ديوم كان زبلو أقدس تحتوتاتون ملسلنا تختاتلنا أمريكا أبز حلف ورحي قبل على سبب سلطانات واحد زنبرتون أي فيزا معقب مزارب زعبا كوينو منبارو زذكريم أمريكا نبزو سان زيخت بتصح زقبرا قند مغنيات انت أيزبل حتون كلا على صنحيهم أبز قداي قدا أي تقيتاتشو ردان سرعات بالسقنان أزيل علم خوانون زنقريوم أبا أدي سببا زركب إمباسي أمريكا نزخيد بزقبا زسالط انتتكون أمباسادر إيرفين ماسينغا ناب مغلا أبزم رحل أوان مس أمرار حق زيوم من محدار مبر مس بسلطانات وحد كراخبا يدلني مبالون أكال زي بوليتيكا وسان أمريكا مخانو قلتسي تبايلوم أبزو وان دما بوغن مريحنة وحد يخون بوغن بلسقنا حيالنا يكونات مدلون صحتران أبز كايدولو زولو وقتي مقشا أتو جيتاتشو ردا بغللو زر يكونن كبلو تنتنتي قلتسوم سلزخون إدما جيتاتشو نمنقستاون يسرح إماميون أب أمريكا غيدو زبل زينا زقاوح زلوم أبزناي أمريكا عودتهم مثل علوت سب سلطانات التهاجر أبز جبروا أجداس زته أبه زوبا وسلام رجعتن مبرق أفريقيا بفلاي دما أبه هلو كونتات إتيو إيرتران إتيو سودان بتلقت كمستمعيت و زبز حنا حبريتها ملكت بتوسخ اتزته قبل على سب سلطانات واحد بفلاي بزعبات تنبيرو زلو زرزر معق فيزان تزامرت بوليتيكا وسانتات نتأمته كوينو أبز قدايزي سفيحن عميقون زته أكايدوم يوم بز مسرت أمريكا قبل على وحتن إيرتران توسخي معقب كتنبر تخيلو العدلنا سفحي مس كم زلو يزحبر زلو مسزي تأساسيرو أمريكا قبل على وحتنا موداتا متنقطع كم توص تقليسوم بخالو وجن أتو جيتاتشو أب أمريكا حكمنا وكتتل كم زجبرز تجلس خوينو كمن جدو عندرجاتشو بوليتيكاوي عقبة حاتيتو كتر في زبل ورا كنافس كم زغني زفلتيوم انت خونا جناها ناب سرحو أبز غصولو حيدة معلتات كم زمل استفريتو اللهم إذا كم زيلن كلو أمريكان إثيوبيان حدوش زت جميران أمريكا أب إثيوبيا زلوا ناي نقدن إنفستمنت نمت انخار مسمن قستي إثيوبيان ناي ولقة كالاتن زت أكايدايام أب إثيوبيا ناي أمريكا أمباسادر إيرفين ماسينغا مسنا إثيوبيا إنفستمنت كوميشنر دكتور زلق أتمسجنن ناي قدماي منستر وانا ناي ماكرو إيكونومي أمخاري أمباسادر جرما برون بحبار بمخوان أب أدي سببا سكايلايت هوتيل ناي منقستن ناي ولقة كالاتن زملكت زت أكايدوميوم اتزته نقدن دبلوماسن نمتنخار ناي عداقا تبتصحنت مسفاح كمون أب إثيوبيا نسرحو ناي أمريكا كوبانياتاتن تكالاتن فتحو ناي نقدي هواهو أب مفتار زت كورينير تبايلو أمباسادر ماسينغا قلسي تحتاتنت زلون كقمت زغلن ناي نقد خباب مفتار ناي أمريكا إنفستمنت مسفحفحن ناي ولك إيكونومياو تكال زت أناخر نمفتارن وسان مخانو تقاليس اللهم أبت مدرخنا أمريكا تكالات نقد توكلت زغربوز أجمعتن ناي مفتح حساباتن بمنقص حلفت بغطا ملاش درخابون تخونو ناي إثيوبيا إنفستمنت كوميشنن ناي ولك تكالات توكلتن زلو ومعنق فاتاتن أجمعتن مفتاح تكبر زعتولو تلمون حساب قريبيوم أمريكا زمت حبار زي ناي إثيوبيا إيكونوميا ولوت المفتار ناي نقد من قصقاص مسفحن نغلتين حقرات زبتات إيكونوميا وربحان معباين كم زحقز قليس اللام نابز غصت زينان تنحلف أبالات بوليسن أدما بتنان كل الأمحارة أنصار سرعة بلسقنا عميزهم بركز ولو أبالات هزباو بوليسن حيلا أدما بتنان كل الأمحارة مس هزبنا عين واقعن بمبال ببتتان كمز جمرو كابت خبابز وصو حبريتاتات يملكتو زوم أبالات بوليس نزسو قمت الزن موساد زتقددلو أنا مخنيات كاب سرعة بلسقنا تغتاتال وغسان زي مئمانن كبس حمص نحو قليسهم يوم بفلاي دما نفانو تقليلكم زيت فأخم وبوشت مسؤوم حبيركم سلت سرحون
ቅልጡፍ ምላሽ ስለ ዘይትህቡን ይኹም ብምባል እቲ ስርዓት ጥርጣረን ጸቕጥን የወርደሎም ከም ዝነበረ ፍሊጦም እዚ ኣብ ልዕሊኦም ዝወርድ ዘሎ ናይ እምነት ጉድለትን ወቐሳን ምስ ህዝቢ በኣካል ከጋጭዎም ዝጸንሐ ድፍኢትን እናኸበዶም ስለ ዝኸደ አንጻር ጽላዮም ዝኾነን ህዝቢ ዝጎድእን ስርዓት ንምሕላው ዝኸፍልዎ መስዋዕትነት ከም ዘየለ ብምግላጽ ትካላው መስመሮም አቋሪጾም ይወጸሎም ብሰንኪ እዚ ድማ ኣብ ዝተፈላለዩ ዞባታት ትኽልል ዝርከቡ ኣባላት ፖሊስን ኣድማ ብተናን ምስ ዕጥቆም ናብ ሓይልታት ፋኖ ይጽንበሩ ከም ዘለው ተሓቢሩ ናብ ዝቕጽል ዜና እንትንሓልፍ ህዝቢ ዓፋር እውን መንገዲ ብምዕጻው አንጻር ስርዓት ብልጽግና ተላዒሉሎም ብስርዓት ብልጽግና ከቢድ ወጽዓን በደልን ይወጽሖ ካብ ዘሎ ህዝቢ ሓደ ህዝቢ ዓፋር እዩ እዚ ህዝቢ ማእኸል ዓውዲ ኩናት ክኸውን ተገይሩ ብዙሕ ጉዳኣት ስለ ዝበጽሖን ቁጠብኡ ብምህሳዩን ተማሪሩ ሎሚ 18 ሓምለ 2018 ዓመተ ምህረት ካብ ሰዓት 4 ጀሚሩ ኣብ ከተማ ገዋኔ ቀንዲ መንገዲ ዓጽዩ ወዒሉ ኣሎ ኣብቲ ሰልፊ ዝተሰምዑ ጭሩሖታት ድማ ንነዊሕ እዋን ዘይተኸፈለና ደሞዝ ይከፈለና ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ብገዛ ኣካል ዝፍጸም ዘሎ ማእሰርትን መቕተልትን ብህጹጽ ደው ይበል ዝብሉን ካልኦት ናይ ተቃውሞ ሕቶታትን ክጋውሑ ውዒሎም እዮም ቅድማ ዋራ ሓቢሉ ዋና ኣዛዝ ፖሊስ ክልል ዓፋር ሓዊሱ ብርክት ዝበሉ ምልሻታትን ኣባላት ጸጥታን ንስርዓት ብልጽግና ከዲዖም ናብ በረኻታት ሓራ መሬት ዓፋር በመውጻእ ናብቲ ካብ እዋን ናብ እዋን እንዳተጠናኸረ ዝኸይድ ዘሎን ኣብ ቀረባ እዋን ስሩዕ መጥቃዕቲ ከም ዝጅምር ዘፍለጠን እጉጉም ዓፋር ምጽምባሮም ዝዝከር እዩ ኣብ ናይ መወዳእታ ዜና ሰራዊት ሱዳን ኣብ ሰሜን ኮርዶፋን ተወሳኺ ዓብዪ ስትራቴጂካዊ ዓወት ኣመዝጊብሎም ወታደራዊ ምንጭታት ንኣል ሓዳስ ከም ዝሓበርዎ መቆጻጸር ሲያላ ሰራዊት ሱዳን ኣብ ሰሜን ኮርዶፋን ዝርከብ ኣገዳስ ዞባ ሲያላ ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር እትይዎ ኣሎ ብተወሳኺ ሰራዊት ናብ ከተማ ባራ ገጹ ብምግስጋስ እቲ ከባቢ ካብ ተቃውምቲ ሓይልታት ናጻ ንምግባርን ጸጥታ ንምርግጋጽን ሰፊሕ ናይ ምጽራይን ድሕንነት ኦፕሬሽንን የካይድ ከም ዘሎ ገሊጹ እዚ ምንቅስቓስ እዚ ኣብ ሱዳን ዘሎ ሁሉ ኩነታት ሰራዊት ሱዳን ኣብ ዞባ ሰሜን ኮርዶፋን ሒዝዎ ዘሎ ወታደራዊ ላዕለዋይነትን ብዝበለጸ ዘጠናኽር ዓብዪ ስትራቴጂካዊ ስጉምቲ ምዃኑ እቶም ወታደራዊ ምንጭታት ኣረጋጊጾም እዮም ክቡራት ተኸታተልቲ መደብ ዜና ግዕዝ ቲቪ ሎም ዘዳለናዮም ዕለታዊ ፍጻመታት ኣብ ዝንዛዝም ኣብ ዝቕጽል ብኻልእ ርእሰ ጉዳይ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ግዕዝ ቲቪ ልሳን ህዝቢ